السلام عليكم واهلا بيكم مع درس جديد من دروس صف تاني الاعدادي. في درسنا النهارده هنتكلم عن the set of real numbers. ايه هي الريال numbers؟ كنا اتكلمنا قبل كده عن الset of numbers وقلنا ان احنا بنبتدي عندنا بالكاونتنج numbers اللي هي كانت ال1 وال2 وال3 وال4. بعد كده لما احتاجنا الزيرو قلنا عندنا set جديده سميناها natural numbers واللي هي كانت الزيرو و1 و2 و3 and so on. لقينا في numbers عندنا مش موجوده اللي هي النيجاتيف number، فكونا set جديده سميناها الانتجر number. خدنا الناتشرال نمبر وحطينا عليها النيجاتيف، بقى عندنا سيت جديده اسمها الانتجر نمبر، فكان فيها البوزيتيف والنيجاتيف والزيرو. طبعا زي ما احنا عارفين ان الزيرو لا بوزيتيف ولا نيجاتيف نمبر. لما دورنا بعد كده لقينا ان في فراكشنز وعاوزين لهم سيت جديده، فقلنا عندنا ان السيت الجديده دي اسمها الراشونال نمبر. الراشونال نمبر ده any number can be written as a fraction a over b. بعد كده لما جينا اتكلمنا عن الروتس لقينا ان في نمبرز ما نقدرش نكتبها في صوره فراكشن، فقلنا ان السيت دي اسمها الراشونال نمبر. كنا قلنا عندنا ان الكيو اللي هي الراشونال نمبر انترسكشن ذا الراشونال نمبر اللي هي الكيو داش ايكوالز 5، لان مفيش نمبر بيكون belongs to q and q dash at the same time. مفيش نمبر ينفع يكون راشونال والراشونال في نفس الوقت. طيب لما ضفنا الاثنين على بعض ودمجناهم على بعض طلعت عندنا سيت جديده سميناها الريال نمبرز. يبقى الريال نمبرز دي بتتكون من ايه؟ بتتكون من الراشونال نمبرز والirrational numbers. يبقى the set of real number equals r union the set of q and q dash. وطبعا زي ما احنا عارفين ان Q intersection Q dash equals 5. الاتنين الانترسكشن بتاعهم equals 5. زي ما اتفقنا ان ال N subset من ال Z وال Z subset من ال Q وال Q subset من ال R. مفيش اي ريليشن ما بين ال Q وال Q dash لان ال Q dash برضو belongs to R. فتعال نبص عندنا للفين دياجرام اللي موجود قدامنا. اول ست عندنا دي اللي هي الناتشرال نمبر، طبعا تعتبر subset من الانتجر نمبر. بعد كده عندنا الراشونال نمبرز، لما جينا زودنا عليها الirrational نمبرز طلعت عندنا الريال نمبرز. فأول سؤال عندنا هنا بيقول لنا arrange each of the following in ascending order. ascending order يعني معنى كده من الصغير للكبير. طيب تعال نشوف هنحل ازاي. أول حاجة عندي positive ونيجاتيف نمبرز. طبعا النيجاتيف بيكون أصغر من أي positive. عشان نقدر نرتب أول حاجة هعملها عندي إن أنا هخليهم كلهم باور 2 مع الاحتفاظ بالنيجاتيف زي ما هو. فعشان نعمل ده باور 2 هيبقى عندي هنا equals 75. اللي بعدها عندي هنا root 68 هتبقى equals 68. النيجاتيف سيبها زي ما هي. the square root of 45 equals 45. negative 8 to the power 2 نزل النيجاتيف 8 باور 2 equals 64. يبقى أول خطوة أنا عملتها هنا أنا عملت باور 2. بعد كده عندي 7 to the power 2 equals 49. negative root 32 نزل النيجاتيف زي ما هو. the square root of 32 to the power 2 equal 32. تعالى بعد كده نكتب الاوردر. اصغر نمبر موجود عندي هنا اللي هو ال 64. طب تعالى الاول نرتبهم وبعد كده نكتب الاوردر. بعد كده عندي هنا ال 45 32. طبعا النمبر كل ما يكبر في النيجاتيف يقل في الفاليو. بعد كده عندنا 49. اللي بعده عندنا 68 and 75. يعني معنى كده ان الاوردر اول نمبر نيجاتيف 64 اللي هو كان نيجاتيف 8. بعد كده نيجاتيف 45 اللي هو كان نيجاتيف the square root of 45. نيجاتيف 32 اللي هو كان نيجاتيف the square root of 32. بعد كده 49 اللي هي كانت 7. بعد كده عندنا 68 اللي هي the square root of 68. 75 اللي هي the square root of 75. يبقى عشان نرتب أول خطوة أعملها لازم أكون عاملهم باور 2. طيب تعالى نستخدم نفس الطريقة عشان نعمل comparing between the two numbers. the square root of 2 and 1. هنعمل الاتنين باور 2. the square root of 2 equals 2. the square root of 1 equals 1. يعني معنى كده ان ال 2 أكبر من ال 1. the square root of 7 and 2.6. the square root of 7 يبقى أنا هعمل الاتنين باور 2. the square root of 7 to the power 2 equals 7. 2.6 to the power 2 يبقى أقول له 2.6 باور 2 equals 6.76. يبقى أنا عندي هنا 6.76. يعني معنى كده إن روت 7 أكبر من 2.6. عندي نيجاتيف ونيجاتيف نكتب النيجاتيف زي ما هو. عندي ده كيوبيك روت يبقى أنا هعمل باور 3. لما كان سكوير روت كنت بعمل باور 2. كيوبيك روت هنعمل باور 3. يبقى هنا the cubic root of 7 to the power 3 equals 7.
negative 2 to the power 3 equals to negative 8. النيجاتيف 7 أكبر من النيجاتيف 8. نيجاتيف روت 3 هنكتب النيجاتيف زي ما هي، وادي النيجاتيف زي ما هي. عندي روت 3 to the power 2 equal 3 وال1 power 2 equals 1. يبقى أنا عندي هنا النيجاتيف 1 is greater than negative 3. في السؤال اللي بعده بيقول لنا write 3 irrational number included between the two numbers. أنا عاوز أكتب irrational number. إحنا اتفقنا عندنا any irrational number is lies between two rational numbers. طب تعالى نشوف هنعملها إزاي. عشان نجيب الراشونال نمبرز اللي ما بين ال 11 وال 12 انا هعملهم الاثنين باور 2. فهاجي هنا عند ال 11 واعملها باور 2 اللي هي equals 121. وهاجي عند ال 12 واعملها برضه باور 2 اللي هي بقت equals 144. طيب ايه النمبرز اللي ما بينهم؟ اللي هي 122 123 and so on. يبقى لما نيجي نجيب النمبرز اللي ما بينهم هقول له the square root of 122. The square root of 123, the square root of 124, the square root of 125, and so on. يبقى لما يطلب مني irrational number which lies between any two rational number يبقى أول حاجة بعملهم باور 2. بعد ما بعمل باور 2 بجيب النمبرز اللي lies between them under the square root. في question number 9 طالب مني find the solution set in R in each of the following equation. طالب مني نعمل solving in R. فأول حاجة عندي عشان أعمل solving بنستخدم الانفرس اوبريشن. اتفقنا بنتخلص من البلس والماينس وبعد كده التايمز والديفايد وبعد كده لو عندي باور بتخلص منه آخر حاجة. يبقى أنا عندي هنا 125 هننقلها الناحية التانية by subtracting 125. يبقى 3x باور 2 is equals يبقى 221 minus 125 equals to 96. بعد كده هعمل divided by 3. يبقى الx باور 2 هتبقى equals 96 divided by 3 equal 32. يبقى معنى كده ان الاكس هتبقى equals positive or negative the square root of 32. الاتنين دول belongs to R لان الاتنين دول irrational number. يبقى معنى كده ان هما belongs to R. يعني معنى كده ان السوليوشن set هيبقى equals the set of the square root of 32 and the negative the square root of 32. حد تاني لو كتب the square root of 32 على الكالكوليتر هيدينا 4 root 2. يعني معنى كده ان نقدر نكتب السوليوشن سيت بصورة تانية بدل ما اكتب root 32 اقدر اقول ان هو 4 root 2 and the negative 4 root 2. تاني انا عندي هنا في question number 10 1 over 6 x bar 3 minus 8 equals 28. هنا minus 8 هقول له هنا by adding 8. يبقى عندي 1 over 6 x bar 3 equals 36. طالما انا عندي 1 over 6 ننقلها الناحية التانية multiplying by 6 over 1. يبقى x bar 3 equals 260. معنى كده ان x هتبقى equals the cubic root of 260. يبقى x بقت equal 6. ال 6 belongs to the real number يعني معنى كده ان السوليوشن set هيبقى equal 6. تاني لو انا عندي square root يبقى لازم نقول positive or negative. انما لو cubic root النمبر عندي positive يبقى الانسر positive. النمبر negative يبقى الانسر هتكون negative. 2x power 2 plus 6 equals 4. تعال نحل مع بعض by subtracting 6. يبقى 2x power 2 equals negative 2 divided by 2. يبقى ال x power 2 بقت equals negative 1. يبقى ال x بقت equals positive or negative لأن أنا عندي power 2 the square root of negative 1. طب هل نقدر نجيب the square root of negative 1؟ احنا اتفقنا ما نقدرش نجيب أي حاجة هنا تحت ال square root تكون negative. يعني معنى كده إن السوليوشن set هيبقى equals 5. يبقى تاني لما باجي أعمل solving equation نستخدم ال inverse operation. البلس بيبقى minus والماينس يبقى بلس. التايمز بيكون divide والديفايد بيكون times. لو عندي باور بننقله الناحية التانية روت. لو كان باور 2 بيكون positive or negative the square root. باور 3 بيكون cubic root. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده. يا رب تكونوا استفدتوا بيه وانتظرونا في الدرس اللي جاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.